الولد وين عقيل وذوله عندهم طلابه. طلابه. شنو ملاك؟ اكو واحد فاتح live بيهم. أي. من كان صافي قاعد بالمول فاتح live ويغلط على صافي. زين. واليوم ناشر رقم عقيل، فرايحين لبيتهم. والله عمي شلون اثنين زلم، صافي وعقيل. صافي وعقيل واخو صافي وعم صافي. ليلو بارق. يلا. وين؟ يلا. قاعد وين؟ بال live هو كان، خلصوا صافي وهاي راح فتح live وسحبان قلت هذا قبل ويش قلت. هذا قبل فترة اللي صور صافي بيت. راح فتح live سحخون كيف سخن 700,000. والله ذكي ذكي، شاف الولد ملقلقين 24 ساعة بالمول، قال لك ايش وقت ما اجي القاهم بالمول، اصورهم، اسوي بيهم هيك، اجيب مشاهدات، اصير معروف وبراس دور الزواج. وهسه راحت يعني راحت تعليق، هسه راح اخابر عقيل تضحك. الو طنقتي لا تدبرنا والهوى انثار. طقنت لا تلبرنا والهوى.